تقول لهنا وتقلي باب حبنا نسد، الأهل والدنيا ضدنا وما ويانا حد. شلون تريد أصدق بالحكيت اليوم؟ قبل يومين قلت لي العشق ما بي حد، ولا المفروض أميز، بس جبرني الشوق أدور حلم وردي بقلبك الأسود. عندي عيون بس مغمضة كنت وياك، حالات الحب ثقة وثقيت بيك شقد، وصلت المرحلة تشذب وصدق بيك واقبل لين راسم لي الحياة أبعد. كنت دارس عيوني الحد، كنت ما أشوف غيرك وانت عندي الفارس الأوحد. صاحب كلمة وتحكي أقول يصير، كنت جايب الدور وضابط المشهد. عفتك تلزم ايدي، أدري بالعربان يلزمون الضفاير قبل، وروحي روحي استسلمت شي شافتك عالريس، ما تدري تضيع ما بين الجزر والمد. شعجب ما فهمتني أمك إلك تختار قبل لا أموت بيك وبيدك أتفرهد. وشعجب ما قلت لي حب بيتي للتعبين تمشي برايها وبس تحكي بيها شقد. ايه باكر تصغر الدنيا وتجي على الباب وسوي الما مسوينه بمفارق رد. تجي خطار قلهم قولوا للخطار أهل الدار شالوا واشتروا جدد. تجي محتاج أقولهم الله لا ينطي، وأقولهم زين بابي بوجهه حيل انسد. تجي عاشق وداعا مو هنا الشوق، دورنا بقلبها وما لقينا أحد، دورنا بقلبها ما لقينا أحد. مساء الورد عليكم، مساء العافية كيكاتي الحلوات المشتاقة لهم أني حبيباتي. والله رجعت بدلت ملابس اللقاء لأنه كلش كنت متضايقة، و نطلع أني وفهد نقعد بمكان نسمع music relax. وسويت والله فتحت كاميرا ويا الوالدة ويا ناي. يما الفريخة، يما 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 صايرة سوي سوالف. أنا قلبي صغير لا يتحمل هيجي كائنات، يعني ما أدري يوميا طلع لها سالفة. اليوم اكتشفت بها حركة جديدة هيك تسوي أبوها عينا. تمام، هسه خلي احكي لكم عن عطر الشعر واذكركم للمرة الثانية عن هذا عطر الشعر الجميل. wow شقد حلو، شقد ريحته طيبة، شقد يفحفح، خبل خبل، كلش حلو يجنن بنات. هذا سبق وان حكيت لكم عنه. اني هسه شوية طالعه، لا مو شويه، هوايه. زين ليش واحد يقول كلمة شويه؟ طالعين أنا وفهد نقعد بمكان شوي نسمع music relax، ضايجين نغير جو، فقلت قبل لا اطلع استخدمه. هذا wow شقد حلو، بيه عدة الوان، كل شوية الوان وطعم يختلف عن الثاني وريحة تختلف عن الثانية، وكل شوية تلقون option ات بي. الحلو بي انا اقول لكم شنو الحلو عيونكم والله. لا صراحة الحلو بيه انه يطول اكثر وقت، يعني اذا طلعتي من الحمام ورشيتي تمام، طلعتي من الحمام okay بنات، الحلو بيه تدرون شنو؟ طلعتي من الحمام، قولي ايه، ايه طلعتي من الحمام على شعر رطب رشيتي تمام، ومن بعدها مو بالضرورة تشسورين، يعني اكو عالم ما يشسورون، اكو ما يحبون يشسورون بس ينشفوا. نشفتي الشعر قولي ايه، نمتي ثاني يوم تلقين هذه الريحة موجودة على المخدة، عرفتي؟ هالقد ما ثباته قوي وعطره حلو حلو، يعني من هاي العطور الحلوة مال الشعر اللي يعني تمشين والريحة حيسألوك عليها، يتوقعون انه انت حاطة عطر او فد شيء، ما يعرفون انه هذا الهرمس مال الشعر. فانصحك بيه وراح تحبين كل ال collection مالته، كل الالوان وكل عطر عن عطر يختلف ريحته، فانت على حسب ذوقك. انا بالنسبة لي اخذتهم كلهم، بس الدبي ما جايبتهم كلهم، جايبه بس هذا. فحلو جديات كلش حلو، انصحكم. بالمناسبة على فكرة ما يلزق ولا يدهن ولا يزيت الشعر، هاي خليها ببالك ابدا، ما يسوي هاي الامور. بدليل انا دا استخدمه حتى بالسفر جايبته وياي، ما شفت هاي، حتى الشعر نهائيا انسي زيت الاشياء. يعني هسه اني راح اطلع. وارجع، okay، من اطلع الى ان ارجع، شوف 4 ساعات 5، تبقى ريحته موجودة بالشعر. فهذا لازم تحطيه ببالك، وهذه اهم نقطه. بالاضافة لهذا، شكل العلبة حلو وبيها هواية ما شاء الله، يعني تكفيك هواية فترة طويلة تقدرين تستخدميه، يعني خير وبركة. ايش لحد، فهواية يبقى عندك، والله العظيم تستفادين منه كلش. بس سلامتكم. يا اخي ما احب اغلط بالحكي، ما احب اسحق، بس انتوا عبروها عادي، واذا غلطت بالكلمة واذا سحقت فد شي عادي، ولو الملائكة ما تغلط. بس يلا، الشاقة وياكم، الشاقة وياكم، بس، كافي انتفاضة ما اريد. اي بنات، فلكم تستخدموها وياكم بالسفر، تستخدموها وياكم، تخلوها بالحمام، تخلوها بغرفة النوم، بأي مكان، وكلش هواية بيها، ثباتها كلش عالي، بيها هواية عدة عطور تستخدمين أو انت اللي تحبيه اكيد راح تبقين وياه. سعرها مناسب جدا، هاي ما ذكرتها، لا غالية ولا رخيصة، يعني معقول خلينا نقول السعر، لان تعرفون اني مستحيل اجيب لكم فد شيء over. الاسعار هاي اللي لا تطاق احيانا فعلا، يعني نشترينا فد شغلات تحسين سعرها ما ينطاق وما تسوى اصلا تشتريها. فاني ضد هاي الاشياء اللي كلش over، ما احبها، يعني واحد بالمعقول يقدر يشتري. فإذا حبيتوا عطر الشعر يا حلوات، راح أحط لكم أماكن المبيعات، وأكيد راح تستمتعون بال collection الجديد. وصيت الوكيل بيكم كلش هواي يدللكم ويدير باله عليكم ويسوي لكم خصم باسمي. ف اخذوا صورة، سووا screen للمكان القريب او المناسب لكم، وبس سلامتكم. هسه نروح اني وفهود نطلع، واحاول اصور لكم من هناك شكو ماكو الاجواء. تمام، احبكم يا قمر. اذا صح ريحته. على فكرة بنات، بذيك المرة من روجت عن هذا العطر مال الشعر سألتوني عن اسمه، اسمه The Scent، okay، وتلقوه موجود بكل cosmetic بالعراق.